Azul كل ما ضايطناي إلا دينا منعم زيلا شي منعم باكي فرانس لا فيديو تسنات تيست الفرنسي ني خصها تزري تفادا تشمل طورني في فرنسا مشوت نهاية الفيديو تنزورو داك تنصح تينيت قد يالو ليان إلا ديسكريبسيون يزدار افادا تيستي ما كان يلا تيست بعدا مثلا انواع النيلان ما قال الفرقيات ما ديسنا اللي خصها تزريغ ما ديسنا دوري خصها تزريغ الفيديو اختيسنا تقنسيو لخ ميد تيكين ما يدي خصها تبريباراغ تيرا قالوا خليني سنيت السيت قزر سنيت وشمم داي سنيتي لي زيكزامبل يعني داي سنت بريبارات سوي سيغ اي سيغتان بجدا السيرتا داغ قد ورشي لي النيفو يحلان ستيرا اولا مزوارو اشني مر كل مدنا يجوز نيت الميساج لونكوراجمون راهم تيختن مير نونتيان سواء الطلبة الطالبات التلاميذ يدباني شيران الاساتذه الاطر راهم تيني غيوز نون تنمير نونتيان مشيت اول مره تكتب سلاشين ادور توت ابوني لايك افاد ادون لي فيديو هذا كنقولوا خويا دونك افاد نبدو لا فيديو نوصدغ يا نسقسي بعدا يدايد واحد الانتقال هو الثمن تي سي اف ثمن دلف ثمن ضرف تي سي اف تي بي تي سي اف داب اسكواز ضيا 1700 درهم 1700 درهم تي دلف بي 2 هي 900 درهم دالف سي 1 سي 2 هي 1400 درهم فوالا تي سي اف تي بي تي سي اف داب 1700 درهم دلف بي 2 هي 900 درهم دالف سي 1 سي 2 هي 1400 درهم ما يتيلين يز تي سي اف يستين ضربة على الحوايج داتي لا كومبريهنسيون ايكريت لا كومبريهنسيون اورال لا ميتريز دي ستركتور دو لا لونغ et les expressions écrites غنشرح يدا نشاس لي زيكزامبل نشرح مزيان اللي ماشي داسا تبريبارات هذاك تفهم كلشي لا كومبريهنسيون اورال ما يديك سيتيلين اثنين دات انتريسان دخلو السفل تا انا يدا لا كومبريهنسيون اورال يستغي تفهمت لا كونفرساسيون هاد المحادثه يرسين مدني سواء الفرنسي اختي كلمه مثلا السؤال يعني سقسيان داك الزمنيه الاوديو لازمتيني او سو تروف لا بوست سيل فو بلي مثلا لما نيت لا بوست ينا سوا دقه تدو تفتا دروات نيت تفتا غوش قاتني تفتمل تلاون فاصنيه تحانوت طرح لك الكيستيون يزدار يعني انك ما خفي تقسى بلا المده ايد لا فارماسي ايد المارشي ميد تحانوت ميد لا بوست صافي كي دا تجاوب دا تكوشا تدا تقاد سوا انا بي نا سي نا دا الكي ام ايدخ فوت دار يتقساح اكثر زمنيه الاوديو وهنا انا قادس جاوب داك ديريكت داك بلا كعطر فوت دو هنا يتقساح شويه ريتالي النيفو لا كومبريهنسيون ايكريت نتات دات انتريسان سي استغيتا تفهمتي لو تيكست يستغيتا تفهمتي هاد الفراز دي استغيتا تفهمت مثلا غير يال البانو الا الشارع يستغيتا تفهمت ما ينا ما يدور تغيت اكزامبل يال المثال مثلا يال البانو الا يدخلها مثلا نيات الجردان يات الغابت اش تقال ممنوع مثلا تتلفت يارو داك التنين يدغل العلامه ضد نتيرا ما يستبيان اذا سكر لي شهريه فيها البرودوينات داسني سنعات بانه تاريخ الغابت الدانا دان من تريد تيسيرنا دان من تريد تلانا دان ما يديك سيلان ميد لازم تمنع السكرنيات الحاجت ميد لازم تيني شايرناك صافي هي تسنتينا بانه ثمن عايد ديك سيلان تمنع غير سنه الفن سيارو من الله يعني سو قلنا تفهمت لا ستركتور ميدلا يصغر تفهمت هدا لو تيكست ميدلا طراس ميدلا يعني ليكزامبل ياتنين مثلا يعني يوزنس يعني لي مايل يعني ياتنين الناس ناديان التكست الناس الدود هالونتروتيان قد يلي مع 10 الصباح حس الاثنين داك التنين ديالنا مساز دي غرا فلان دغيوات دايرنين يساز دي غرا دونا تحوسن مثلا ميدا تسافر نسين ميد دافا اتفرج نكيا ميد دافا الثانيه لونتروتيان اللي خدمت ناتي باين تقات لونتروتيان اللي خدمت يعني سوق كون صغيره تفهم التكست ميدلا صغيره تفهم هدا الفراز ميدور تغيتي انا ميتيني لا كومبريهنسيون ايكريت واني فوت دو داري تقصح شويه فوت دو راك تيكني التكست شويه خاطر فوت الدور ما راك تيكني شنو كاين السوجي مثلا في ليكونومي انا ديال الحاجه نتا المهم فوت الدور ناري تقصح تيزوري سورتو نيك الاسئله تيمزوره يخصها دور ديك انت غلط بنان
الأسئلة مزورة أتهنت يخصني كدور ديك سنتي غلط بنان يودين جولات ويدا يشقال مكيان عدينا خلاط أتلا بدانا تغلط لا ستركتور لا لونغ ما ديك ستيلين ديك ستيلي ودا كيتعلق نسلا غامير هدا كيتعلق نسلا كونجاكيزون إذا تفهمت لا ستركتور لا فراز ميدورا تتفهم يعني تصحى الفراز دا ميدور تصحي ليكزومبل هو ودا كنت تجاي تغوري الوقت اللي غنكونجاكيزون نعدوي الغرامير نعد الطعم داك الدوريات يات الفراز يات الجملة كسنا ديك سيا لومو ينديك سكرات نقاط ديك تكسنيان ديك تكس مثلا نعد سيغ نعد دون نعد وانا ينديك سكرات نقاط هي الاختيارات يعني مثلا نعمر غرض يسالسني لا ميدازني لو ميدازني دو ميدازني مثلا لي شينا هاد تسوقات على صحاب لا ستركتور لا فراز تيني تسوى الناس حان دونك وادا خصها شويه الغرامير خصها شويه كونجاكيزون لي اكسبرسيون كريت ما ديس نديتيلي دايس نديتيلي شرات المواضيع غير نتوروت شرات المواضيع غير نتوروت الموضوع مزورك تيني مثلا وريها لي ميساج ديال مدا كلشي ينضم راسي نيت مبروك كتينا وراه تزريد 90 لومو مثلا 90 الكلمه خصها تسين تضع الكلمه بانه مما يدعى الله هاد الكلمه ينها تونس مثلا يغاس جو سوي étudiant جو يواتونس هاد الكلمه سوي يواتونس هاد الكلمه étudiant يواتونس هاد الكلمه كتينا دورا زريت مثلا 100 سوجيو السين غادي يجيني ورويا الكوريين غادي نروح في الانترنت دا دختورو تير 120 الكلمه 150 الكلمه سوجيو السكرات مثلا غادي يجيني نمشي لا نكون الوقت اللي انا كيد يدي دريمن اي يسكرني السعاده ميد السعاده يسكرني دريمن صافي كيدينا تفلسف ديالنا المهم داوشتيني هاد البوين دو فيو تدافع غيس كتيني مثلا نروح سي 130 160 الكلمه يعني ما ديك التيلين دونك تسيف ما ديك التيلين لا كومبريهنسيون اورال لا كومبريهنسيون écrite دا تيلي لا ستركتور لا لونغ ايرينت لي برودكسيون écrite les expressions écrites 4 الحوايج قنش لي زيكزامبل افاد هذاك يبان قدام مزيان بالنسبه للدلف الضلف اتا تقريبا انا لي سيتيلين كيف قع علي ستيل دات لا كومبريهنسيون écrite دا ستيل لا كومبريهنسيون اورال خص نتا دا ستيل سين السوجي تروت سين السوجي ماشي كرات دقيقه نزريس لي زيكزامبل قنزريس سلاطه نصور على ليكرون لي بي سي اف هذا تيني ميد غير السيت قاد يغير داني ليان الى ديسكريبسيون يزدار فريمون السيت داني حلاني لا بريباراسيون الا ني دا ديز الزرويتاك هاد الزرويت نيك اردك تشمل لي كاين شحال تيويت الا قاعد تسوق انا مندي شي واحد شويه فهاد تيتخدمت دونك دا داني وشمس السيت مزورني انتي في 5 كوموند قاني وشمس لونغلي مزورني انتي سي اف قاني وشمس ديكوفرير ابري قاني وشمس سونطريني يمشي على تاني بدا لانتو على لي سيسيون تنديكس لا كومبريهنسيون اورال ديكس لا ستركتور دو لا لانغ ديكس لا كومبريهنسيون écrite les sessions de septembre avril novembre 2016 2015 2013 R 2012 donc dix les sessions c'est 2012 R 2018 دقيقة أنا كنت شمسية ديكسنت قنختار يا ديكسنت لا كومبريهنسيون اورال avant معنا نزريس لا ستركتور دو انا قنبدو نستمزورتنا كان لا كومبريهنسيون اورال قنني غنوش من سنة ديسمبر 2018 غير استاجلت داي ها لا فورم لي كيسيون نتقان دابا واش تيري ان اكستري سونور يعني الاوديو اي واش كان يتسنت لي شوا ا نعد بي نعد سي نعد دي تختار ما ديكش هي الجواب الصحيح علاش نصف ديال Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. نيكست دي دا ليكستري تختار ما ديكش نتايا ديال صحال هي لي ريبونس د اي د بي د سي د دي J'ai rencontré les nouveaux voisins. Et ils sont sympathiques? A. Oui, chez eux. B. Oui, 2. C. Oui,
lundi. D. Oui, très. دونك كيمشي لهنا تنايم دغيا لي كيسيونا انك اسقساتي خف لي فوازان خف الجار دونك لا كيسيون تيجانا هو دي اشكو دي الذي سيتي وي تري ا بي سي ستي ريان افوار معنا لا علاقه السؤالوك صافي تقات كوشات وانا يصحان دي سويفون وي سين. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. Thierry, tu veux aller où ce week-end? A. À la campagne, B. avec mes parents, C. en voiture, D. pour mon anniversaire. دونك ديالنا تسقساتي خف مسرى يدو الويكاند ا الناس على كومباني بي ايضا الناس افيك مي بارون مع نتا الوالدين سي الناس اون فواتور مع ناس طونوبيل دي الناس سي مون انيفرسير دي اللي قالت لها علاقه سي مون انيفرسير ما تيدي وين مسرى تدو الويكاند بيت سي ورتي تسقسخ انت دميرا يمونا فداس نيبي ولا تتسقسخ مرا دي حريه فداس نيسي معنا طونوبيل ولكن تسقسات من دي سرا ديدو دونك الجواب ا ايدي صحاني الناس راه دوخس لا كومباني وراسني ماشي دميرا يمونا دميرا تحريه تفدا هذا نيبي ناض سي دونك خصها ترمي لبال السؤال ما يدينا اكزاكتومون دونك قداسني ا نيا سويفون. دونك دينا تولا من دغيا السؤال والسكرات على 15 ولا 15 الكيستيون هداك تشمل داك تلقى شاك فوا سويفون هداك تشمل داك تيكا الريزولطاني دونك خلاص نجي اريتي لو تيست نجاس اريتي اي افوار مي ريزولطا فوالا نيوي جوج على 15 هنسين الاجوبه دائما نجاوب سي الاسئله دائما نجاوب هاد صحانت ما نجاوب كلشي دا قد ناوي 15 دونك غير فدا مني نعطي يمشي داس سخدمن جدا سيتو خدام ويناخ دقيقة نقول دغيا شكون شمل لا كومبريونسيون اورال نودي جوج على 15 نجاوب يسي الاسئلة صحوني نيك نقول نيكس جدا نوشم دغي سلا ستركتور دو لا لانغ ويسين داين الناخص الجرامير دان الكونجيكيزو د لا ستركتور لا فراز دونك دابا داك تكنيات الفراز هتجينا كاس ينوانا يتيرا تتعمر تختار د اي د بي د سي دونك لا فراز الناس لور adore son cadeau d'anniversaire. Elle est très contente, mais gentille, mais jalouse, mais triste. الناس هادا لور حلاورس يعجبهاش الكادو l'anniversaire معناها عيد ميلاد الناس دونك elle est très contente معناها معناها تفرح بزاف جونتي لا جالوز لا تريست لا دونك قدرتني elle est très contente enfin دوز la question suivante يعني نمشي دار لي الدار درتي لي لا فراز كسناسكا كوماس شناك لي شوا يعني كما تنعمر la phrase d'Adré ne mets pas ta valise le lit tu vas le salir et ce cas ne mets pas la valise dans mais derrière mais entre mais sur نسا درتي la valise ني خف le lit معنا خف الناموسية أقاتي تسخت donc قدسني ne mets pas ta valise sur le lit dans le lit non derrière le lit لا علاقة entre le lit لا علاقة انت donc قدسني ne mets pas ta valise sur le lit درتي الباليزة خف le lit tu vas le salir قاتي تسخت donc قدسني sur هايدي صحان ندوس la question suivante تسكرات فوالا تسكرات تتولى من تسكر 3 sur 10 3 في 10 ديالنا سناون 7 لي كيسيون مهم داس نتقاتي مشي دا ساك فوا جاوبتي دا سويفون ارتي راه قدا شي ريزولطا قدا سنيني كنا اريتي لو تيست voir les résultats
نسينا من نجاوب هاد الصحان. جوج على 10 ما نجاوب كل شيء قد ناوي 10 على 10. دونك إذا تولدني 10 على 10 تمشي لنا غي يتخصص درس نتعاود النغول نجازي سونطريني نكشم دغيس لا كومبريهنسيون écrite. نكاد compréhension orale, la structure de la langue. نيقا نكشمس la compréhension écrite. Voilà, il y a le texte, il y a la fiche. تتقار تجاوب السؤال. تقار هنا لا فيش تجاوب السؤال. دونك فانا لا فيش يات ان كوافور اينار. يات لا فيش لي كوافور نيك سيدي اني vous accueille avec son rendez-vous du mardi au vendredi de 10h à 2h et de 14h à 18h le samedi de 10h à 19h. Les horaires المنتوري يرزموا لنا les coiffeurs. Donc نيجي السؤال quand pouvez-vous aller dans ce salon de coiffeur. منتوري ريت دوت زارس. Donc A le dimanche à 13h. Le dimanche à 13h non. لازم dimanche. Jeudi à 9h. Jeudi à 9h. Jeudi لازم على 10. يعني à 9h لا لازم غير درس دوت. Le lundi à 15h. Le lundi à 15h. Lundi is لازم lundi ميدو لازم. Lundi لازم يا رجال. شو سي mardi à vendredi داسيان سي 10 12. Le mercredi à 16h. Ouais, le mercredi لازم الصلار لازم سي جوج على 6. نلقى صغير سدوتي 4 يعني تغيتي. دونك الجواب الناس حنا هو الدي. جواب الناس حني الحالة هو الدي. قداسني الدي. ندوس لا كيستيون سويفونت. La question suivante, il y a le message هنا توزن ماري. Il y a les amis, bonjour, voilà l'année à l'université se termine. Pour fêter ça, je vous invite tous les 4 à dîner dans mon nouvel appartement le vendredi à 20h. Je peux ramener en voiture ceux qui habitent loin. J'attends vos réponses, à bientôt Marie. الناس نديو هذا درويت من سومس الجمعة قيت 8 ما خشكو تشمل طوري l'année à l'université se termine. Donc نانا كدينا السؤال pourquoi est-ce que Marie organise une fête. مالي تصير ماري معناه une fête يد الحفلة. نانا A c'est la fin des cours. Ouais c'est la fin des cours. نانا c'est son anniversaire مع عيد الميلاد نسلا. Il a eu son permis de conduite. Non. ماشي le permis تيوي نعطيها. Il a fini de s'installer chez elle. معنا ترحل صافي تسيب قشيش نستعار كل شيء يساد. دونك الجواب هناك صحن ديالنا هو A c'est la fin des cours. تشمل لي كورنز تمشي نختار يلفخاصتهم زواروت يتكست الناس بونجور. Voilà, l'année à l'université se termine. تشمل تاغورينس يشمل l'année universitaire. أنا ميتشرد dans الحفلة تغري لي زاميس. دونك قداسني A. Question suivante. Voilà, etc. مشدة نويدا ونجاوب كل شيء قنجاوب غير يسين المهم تسمد غير بشدة. سنة 12 السؤال المهم باش نجاوب نقاس arrêter le test afficher le résultat. فوالا سينا من جاوب صحان سينا من جاوب نصح هذيك نجاوب من اثنين قد 15 على 15 المهم على حساب. Donc ننا la compréhension écrite, la compréhension orale, la structure, la langue. دقيقة نكشم لا دغسي les exercices à être. Les exercices niveau A1, A2, B1, B2. Oui, la compréhension orale. Donc, قلنا ملي عنديك نكون نكشمس هي l'exercice تسكر. نكشمس وانا نيكن A2 إلا 680 l'exercice.
فوالا ديالنا نشيرشا لو تيم سيدو كاين لو تيم يمكن تكتب نبداو تزيد غدا تسيلت في اكزرسيس تيش ندينا انا A2 A1 A2 B1 B2 تسيلت فوانا تريت وانا تريت واش مزارس نكون يقان واش منيك افونسينا B2 اخترت لو تيم مثلا قنختار لا سونتي وانا جوست نيك كوليكسيون نانس نياس اوكي فوالا يون لو تيم ما يدير لان لا سونتي قازاش نكش مني كتنسو كير ما ديكش لان لا غير ستسيكيلت لان 4 لي زيتاب 4 لي زيكزارسيس ايكوت فوكابولير استراتيجي دونك دا ترزمتي الاوديو دا ستيسيلت دارتي تشملت طغرتي لنا السؤال تقولت ما داكينا ايوا تحاول تجاوبتي ابخي داكشي اللي تصحيح فدا تقارن تاي ضغط السكرت سي صحا مي الدوري صحيح ان يدينا يلا انترناسيونال reçoit le professeur Mamadou Boukari Dara المهم كان الدكتور عندنا ناد استقبل كان ليميسيون هذا سفلت المهم هدا ياك تسفلتي لو ديالنا استرزمت ديت كاع لا فيديو تلقى يمكن تتسخيط تسفلتا زدنا اننا كي لا كيسيون تاع مزورت اننا كي خصك هاد الكلاسات عندنا لي فراز عندنا لي كيسيون التاسي تاع الكلاسات ما ديك سنيدي زوار ما ديك سنيدي كران ما ديك سنيدي ويسين ما ديك سنيدي انا مزورو خصك ولكن خصك تشمل لوديو داز تسفلت كل شيء ماشي مشكل داز تعاود سنتي كالناد ولكن دور ديك ستريمات بزاف حاول ينيك يضربات مزورو تناض سنتي كالا تجاوب اما مش قيمه داز تعاود 10 سنتي كالناد 15 ديك تاعت تسكون دغوشتي واش نا الوقت مو نكوني ياسو كينور نتندا استقات نان ريبونس يشيد انت الناس حان يصحاك ندا ولا تيتا سويفونت دو ديرس ليكزارسيس ويسين نفس الاوديو داغيش تغيمان لي زيكزارسيس نفس الاوديو داغيش تسكر نشاوت لي زيكزارسيس دينا يمكن ديال تسفلتي الاوديو مشتريت تكلتيا لا فيديو باردون لا فيديو تيا دينا واش تينين يتسنت لي فراز كانت يتسخدر تخلا مش ردي تفرج ني مزيانات نيكات شو التاسين لي زيكستري نيكي لا تيلي نيكي التاسين بون لي كيس انا لي فراز نتسيا دا تقارت لا فراز تي تاسي سكو سي فري او فو اش تصحامي تغلط دا فري او فو داخ قارت هي لا فراز مشات سلاتي لو تي لا فيديو يتاس فري ورا سلات تيتاس فو استريت يلا قال يصحنا لنا بون تنان جايز فو قدازني اوكي تيتاسنا لي ريبونس قادر يدير لي ريبونس يتيرا ولكن رست كازينا ريبونس ديريكت خصها تجاوب توكي كل شيء تسفلتي الاوديو ارتيرات تسوقر صحيح رازني سويفون تدو الفوكابولير الفوكابولير ديالنا داوش تيني اتس ليمو دي خصك تيني ديال لو مون ديال ليكسبريسيون qui correspondent à ces définitions معنا داوش تيلي ندير تسند لي موي باش نتورن ديالنا ونا شارون دي خصها تيني ديال ليكسبريسيون اسن ديال ملان اي دا لي مو نيت بدارن لا فيديو مثلا مركني على جوا لو سوكسي لا ساتيسفاكسيون غير قادي تيني لو بونور l'expression par exemple le bonheur voilà un exemple donc ça دينا تفت l'expression la vidéo نا ني الملان شوي ونا لي فراز دينا لي مو نارون دينا يتسيا
قدازني المهم اوكي شكون وصل الاوديو دورنا نقي نسفل واش الناخ قد تخيط على فيديو بزاف قدازني اوكي قدا يدي هزرات صحيح فوالا اي تغلط قاد الحاج تقيم تزارسني تقيم تزارس تسكرت مالي دي استغلط تحاول تدي تفهم دابا دور دي استغلط دوريان ماشي خصها تدزريت تقيم تزارس يمشي ناخ شويه تسكرتني سي اون فالور اجوتي فهم ديك السكا تتفتا هاتي غير هذا يضطرنا ديت الحاج تما يمشينا بون قداسني هي سويفون ندوز وانا اثنين ما ديك سيلان استراتيجي ديالنا قد تسفلتي ونا نيد لوديو يمزن وينا الا ني 1 2 3 4 5 قد استرزمت تيداس ليكسبريسيون نتني الملان مشينا على كولير ناض المهم دا التسيتيات يتيناخ دا التسيت تيداس تيتي لوديو تيداس عاد تنسايا مثلا يوم زورونا دا يسوى الثلجات معناه تيزعف داس تقات لا كولير والسينا غير يسوى السميح ناض ديال الحاجه ماشي ناض دا تاري فهم شي داس اكسبليكاسيون ناض المهم على حسب النيتيان نبقى نار مينا سنات خدم زورت ناط لا كولير شكون يسوى الثلجات المهم سفل دغاس وين غادي تناط وست نقاطي نسيرس المهم انا ديك سيلان قالزني اوكي فوالا تم زورتنا مشينا نيك تصحى لا كولير ديك سيلان ابخي مشينا نيك داون دي تصحى حيتي داك تشمل تا كاين ناخ فوالا انا ما يتليني يدا لي زيكزارسيس نستيلي شهر 4 لي زيتاب داو شتيلينا الفيديو يديك سينا ليكوت et après le vocabulaire après la stratégie قن يدغي قن نقول المهم دا تختار ديالنا سوا تي سي اف سوا لي زيكزارسيس نتايا السين حاول هذاك تعيط كلشي كاينه لي سيسيون سي 2012 ار 2018 هذاك التوعيان كلشي تسكرت مزيان تسكرت مادا وانا يتغلط بزاف يد لا كومبريهنسيون اورال مي د لا ستركتور مي د لا كومبريهنسيون اكري فوالا هاتي سيت فريمون كان امبورطون هنا شكون داك تيلي نيك لي زيكزامبل اسكو كنت ندافع السؤال كنت النيت ديالنا طريت ندافع نيك تي سي اف اشكون التاسين نيك داك الزرين داك تكان ديالنا وانا ديسمبر 2018 عطينا نيك الزرين ديسمبر 2018 فوالا انتي انا نسيت قد يا لا ديسكريبسيون داني نسيت كلشي خلقتني لا ديسكريبسيون سيت ويسين ودغيا بزاف لا كومبريهنسيون اورال اول لانديك ايد لوديو نتا لازم تسفليت الى غورش الاجوبه المهم لانديك نتا لي سيسيون هاديك ساكو تيم 2019 كوينا زرين غير ايور لا زرينا تير تزدينا ان ديسمبر 2018 2019 مرات نتسفلتا كنت سيكتري في سنت كلشي قالو شمسيان ديك سنتينا قالو شمس سنة نوفمبر 2018 ناوي تيلي لوديو في لنا دا سفلت يونا لوديو ابخي نورك الاجوبه يزدار اثنين 4 يد تسكور سفيتي وانا تسفليت دا اذا مزورو من دويسين من دويسيرات من دويس 4 ناوي تيلي السؤال الى ورك الجواب بس دا فاليدي فوالا هذا سفيتي لوديو تسفلتاسني الأجوبة الجواب مزوارو نسترزمت تسفلتاس ويسين ويسيرات ويس 4 مهم ارتفت الجواب يصحان خص ديدا تزيد تي سي اف يمكن لازم نتعاود دغي يمكن تسفل تعاود تسفل تسير ديك كان نهضر مع ديك اللي تفهمت ولكن الناس كانت الزري مع تيوديك لا ضروري لان دا سير زمي ودان لوديو هداك تيقن صافي تيقنت
هذا تقص فيك دينات ونداس يعاود ياد دونك خصك تحاول تجاوب نيك سيد دقة مزورود اتفهمتنيك مزيان دونك ايضا السؤال نيشات الجواب مزورة هذا سي صحان وقال خاوت تسلمي لو ديول كان يتسلى غاسني كاين دا شو دا سوال نيك ميم طون دونك الجواب مزورة صحان داسني فاليدي لا تغلي ديريكتومون الجواب ويسين تغليت السؤال ويسين ناس ترزمت يمشي دا نيكات كيف ام السيت دا مزوارو لا كومبريهنسيون غالا ترزمتي لا كيسيون ترزمتي لي ريبونس تي تاس فاليدي فوالا ابخي دا تشمل درت قال فاليدي عرفتي راه شي دا الريزولتا ديالك تشمل لنا 16 وانا شي دا الريزولتا شي دا شحال يديتي ويديكس واو خص هادوك الزري تخوينا لي سيسيون كلشي تحاول داك واش ندير تجاوب فوالا حاول بلا ما يجاوبك واش شنا كلشي سي كاس مقارد البورطابل او كيترقي بيت تكوش من سياد الزريتيت سرا ديال الزريتيات كيغ ناض المهم فوالا السيت ويس شرات وضع ديك ايد لوفغاج ديك سيد ايد الكتوب ناغي تغير تبريبارات داني التيست فوالا الانواع اللي الكتوب يلسوفي معنا خصها تاسيتي سمنت تي جوجل تيتاس بي دي اف معنا فايد بي دي اف تيني تا تقاد تفت البي دي اف تاسي تا تغير ديك سيون تا انا هذا تسيليكسيونات لو نون تاسي تا تفتي اون فورما بي دي اف هذا هي المانيوال غادي يستعملنا كلشي محفوظ عليه التيست يعني في داسي زري باش دار ما كيمديش ستين كاع الفرق ياس شحال الوقت اكسيتيرا شحال الوقت كيخصها شحال انا لا كومبريهنسيون غادا يستيق 25 مينوت la maîtrise de la structure de langue va tirer 15 minutes compréhension écrite 120 minutes voilà les expressions écrites 60 minutes 60 minutes ça y est tâche 1 tâche 2 tâche 3 بقات يا نتا الى ديسكريبسيون انا زارسي تيسون كالماتيا دابا وانا ديال في الظرف السوجي قديم دات السكريت مثلا يعني انا يطلع Il y a entre 6 000 et 7 000 langues parlées dans le monde, moitié moins que celles que les linguistes ont recensées dans les... هذا لو ديال الدرف اكزومبل دو سوجي درف ان ليكزومبلوك يعني الامتحان قديم بي 2 ناس ديالف كومبريهنسيون اورال عديتها يدا تختارت النتري تختارت مهم ما يصحاني الدوام شتي لي زيكزيرسيس تيرا عن تصحيح مسادخ تيرا تيدير كوريجي قد يجاو نطلقين الى ديسكريبسيون هذا كيف يو ضروري تي سي اف تي سي اف قديم تي سي اف المهم ما يتجاوب يا الكسيان وندخلو جهة اللين voilà ici un mois d'adresse je m'inquiète pas je passe prendre un médicament et j'arrive et mec dans quel magasin va Marine mec me dit de Marine et de la boulangerie mais de la librairie de la bibliothèque mais de parfumerie des parfums mais de la pharmacie دابا الناس هذا بدا سير لي ميديكامون معنا يزدوها يعني قيدوس للفارماسي يعني جواب بصحة تدي الوضع هي اللي مايلاها يعني الميساج اكسيتيرا عليك تزيد كلشي لا كوريكسيون الكوريجي
تعاينتي وانا رقم السؤال انا مثل السؤال مزورو جواب الناس حان هاد السي السؤال دا مزورو جواب الناس حان هاد السي نطالو جاي طالع فوالا دونك باش نهضر كنا زعما ما بغيت السيت كلشي قد ندير لا ديسكريبسيون وضع لي تي سي اف تي في 5 الدار الصراحه سيدي حنان داني شكون زريت ميك كرا ميك الحوايج كيوتيك يبدا دار لي برودكسيون لي زيكسبريسيون اكريت وين يخصك غوشي لي الفوكابولير شويه خصك تيسين تبدا القواعد الدرس تبدا المقدمه العرض الخاتمه دي خصها تسربي دي خصها ترى تلعب شحال الكلمات تايتارت فوالا